Hi, how are you guys? Today جبت لكم هذا الغسول للفم اليومي Listerine. هذه la marque معروفة Listerine. عنده واحد الريحة روعة، يريح fluo. هذا يستعمل كل ما تغسلوا فمكم بال dentifrice، هذا تخلوه هو الاخراني كامل، وكي تكملوا ديروا منه هذا قسم مغرف صغير تاع قهوة، تشلوا فمكم وتترميوه. ريحته روعة روعة بزاف بزاف بزاف، يبقى فمكم يريح حتى الغدوة الصباح. ديروه في الليل يبقى ريحته حتى الغدوة الصباح، ويعطي لكم واحد الريحة منعشة بزاف fort، روعة روعة. أني شميتو روعة روعة، ما تندموش عليه. الثمن تاعو يدير 60,600 دينار جزائري. أنصحكم به. شكرا على المتابعة. ادعمونا باللايكات والتعليقات والاشتراك، وشكرا لكم وبارك الله فيكم.